التهاب اللوزتين دليل شامل للعلاج السريع والتشافي الواعي. هل تعاني من التهاب اللوزتين؟ لست وحدك. التهاب اللوزتين من أكثر الأمراض شيوعاً، لكنه ليس مجرد مشكلة صحية عابرة. دعنا نستكشف معاً كل ما تحتاج لمعرفته عن هذا المرض وكيفية علاجه بسرعة وبطرق طبيعية وآمنة. كيف أعالج التهاب اللوزتين بسرعة؟ للتعامل مع التهاب اللوزتين بسرعة وفعالية، الغرغرة بالماء الدافئ مع الليمون والملح، علاج بسيط يساعد في تقليل الالتهاب وتطهير الحلق من الجراثيم. الراحة وشرب السوائل، تناول المشروبات الدافئة مثل الشاي مع العسل لتهدئة الحلق. تقوية المناعة، ركز على تناول الأطعمة الغنية بفيتامين سي مثل البرتقال. تجنب المضادات الحيوية بدون حاجة، استخدامها العشوائي قد يجعل العلاج أصعب مستقبلا. ما هي أعراض التهاب اللوزتين الحاد؟ احمرار أو تورم في اللوزتين، تضخم الغدد في الرقبة. ما هو أفضل دواء لالتهاب اللوزتين؟ الالتهاب البكتيري، يحتاج لمضاد حيوي بوصفة طبيب. التهاب فيروسي، الراحة والعلاجات المنزلية تكفي. الغرغرة الطبيعية بالماء الدافئ والليمون فعالة وآمنة. كم يوم يستمر التهاب اللوزتين؟ يستمر الالتهاب الفيروسي من 3 إلى 5 أيام. الالتهاب البكتيري قد يحتاج إلى علاج لمدة 7 إلى 10 أيام. ما هو الفرق بين التهاب حلق والتهاب اللوزتين؟ التهاب منطقة الحلق يؤثر على منطقة الحلق كلها وغالبا يرافقه سعال. التهاب اللوزتين يتركز الألم في اللوزتين وقد يظهر صديد عليهما. التهاب فيروسي غالبا يرافقه سيلان الأنف أو احتقان بسيط ويشفى دون مضاد حيوي. التهاب بكتيري يظهر مع حمى وصديد على اللوزتين ويتطلب مضادا حيويا. أهمية التشافي الواعي وتقوية المناعة، جسمك قادر على الشفاء إذا وفرت له البيئة المناسبة. التهاب اللوزتين يعكس أحيانا ضعف المناعة أو الإجهاد. اتبع نظاما غذائيا متوازنا، حاول الاسترخاء، فالحالة النفسية تؤثر على جهاز المناعة. لا تهمل الغرغرة بالليمون كخطوة يومية. خطر الإفراط في المضادات الحيوية، الإفراط في المضادات الحيوية قد يجعل البكتيريا مقاومة مما يصعب العلاج مستقبلا، لذا استخدمها فقط عند الضرورة وبإشراف طبي. في النهاية التهاب اللوزتين ليس مجرد مرض يحتاج لعلاج، بل هو دعوة للعناية بجسمك بطريقة واعية. التزم بالعلاجات الطبيعية واعتني بمناعتك وستلاحظ الفرق سريعا. لماذا الكركم مفيد جدا؟ الكركم يحتوي على مجموعة من المواد مثل الزيوت الطيارة ومضادات الأكسدة القوية التي تعمل على تقليل الالتهابات، تعزيز مناعة الجسم وحماية الخلايا من التلف. الخطأ الشائع، فقدان الفائدة. الكثيرون يتناولون الكركم دون اتباع الطريقة الصحيحة، مما يؤدي إلى ضعف امتصاص الجسم للعناصر المفيدة فيه، وبالتالي يفقد تأثيره العلاجي. الطريقة الصحيحة لاستخدام الكركم، زيادة الامتصاص. يمكنك إضافة قليل من الفلفل الأسود، حيث تساعد إحدى مكونات الفلفل على تحسين امتصاص المواد الفعالة في الكركم بشكل كبير. تناوله مع الدهون الصحية مثل زيت الزيتون أو زيت جوز الهند، لأن المواد الفعالة في الكركم تذوب في الدهون مما يعزز الاستفادة منها. ما الأفضل، الكركم الطازج أم المطحون؟ الطازج يحتوي على فوائد مميزة ولكنه أقل تركيزاً. المجفف والمطحون الأكثر شيوعاً وأسهل استخداماً، بشرط أن يكون من مصدر موثوق لضمان النقاء والجودة. مكملات الكركم حل مثالي لمن يحتاجون جرعات عالية، لكن يجب استخدامها بعد استشارة طبيب تغذية، حيث تحتوي على تركيز عال من المواد الفعالة. محاذير هامة للتشافي بوعي. إذا كنت تعاني من مشكلات في المرارة أو الكلى فتجنب الكركم، فقد يؤدي إلى تفاقم حالتك. إذا كنت تتناول أدوية مثل مسيلات الدم، استشر طبيبك قبل إضافة الكركم لنظامك الغذائي. تذكر دائما، الشفاء الحقيقي يبدأ باستخدام المكونات الطبيعية بطريقة صحيحة وواعية. الكركم يمكن أن يكون صديقا مثاليا لصحتك، فقط احرص على تناوله بعناية ووفقا لاحتياجات جسمك. ويجب أن نتذكر دائما أن من أهم أساسيات العلاج هو الإيمان والعمل وفق مبادئ التشافي بوعي والمعرفة الصحيحة بطرق الاستخدام. ومن بين أهم العلاجات الطبيعية التي أثبتت فعاليتها هو الزنجبيل، والذي يعتبر أحد أقوى المضادات الحيوية الطبيعية، فهو لا يقتصر على مكافحة الالتهابات والبكتيريا، بل يساهم أيضا في تعزيز جهاز المناعة وتنشيط الدورة الدموية.
الزنجبيل الطازج يحتوي على نسبة أعلى من الماء والمواد الطيارة، مما يجعله مثاليا للاستخدام في الطهي أو كمشروب سريع التحضير. أما الزنجبيل المجفف فهو أكثر تركيزا في المواد الفعالة ويتميز بخصائص علاجية أقوى، خاصة عند استخدامه بالشكل الصحيح. الطريقة الأفضل لاستخدام الزنجبيل للعلاج: لا يمكن الاستفادة من الزنجبيل بشكل مثالي إذا تعرض للحرارة العالية، حيث تفقد المواد الفعالة قوتها. الطريقة المثلى هي استخدام الزنجبيل المجفف من خلال عملية نقعه في ماء فاتر لا يزيد عن 50 درجة مئوية لمدة 10 إلى 15 دقيقة. بهذه الطريقة يتم استخلاص المواد الفعالة بالكامل. الأخطاء الشائعة في استخدام الزنجبيل: غلي الزنجبيل أو طهيه لفترات طويلة، الإفراط في تناوله دون مراعاة الكمية المناسبة، مما قد يؤدي إلى آثار جانبية، الاعتماد على الزنجبيل فقط دون تحسين نمط الحياة الغذائي بشكل عام. يجب على مرضى الضغط المرتفع أو المنخفض استشارة الطبيب قبل تناوله. لا ينصح باستخدامه بكميات كبيرة للحوامل أو الأشخاص الذين يعانون من اضطرابات النزيف. يفضل تجنب تناوله قبل العمليات الجراحية أو عند تناول أدوية مميعة للدم. تذكر، الفهم الصحيح لكيفية استخدام الزنجبيل هو المفتاح للاستفادة الكاملة منه كعلاج طبيعي فعال. هل تعلم أن رحلتك نحو الشفاء تبدأ من وعيك بما يدخل إلى جسدك؟ إن مبدأ التشافي بوعي ليس مجرد فكرة، بل هو الأساس الحقيقي لعلاج أي مشكلة صحية. نحن نتحدث هنا عن اتخاذ قرارات جذرية تبدأ بالابتعاد عن ما يعرف بالشرور التغذوية. لماذا نطلق عليها هذا الوصف؟ لأنها بكل بساطة تدمر صحتك بصمت. السكريات المكررة إنها وقود الالتهابات في جسدك، الدهون المتحولة تعطل وظائف خلاياك الحيوية، والمأكولات الجاهزة المليئة بالمواد الحافظة والأصباغ إنها قنابل موقوتة تهدد أجهزتك الحيوية. ولكن لا تقلق، الحل في الإيمان بمبدأ أن الغذاء هو الدواء. كل ما عليك فعله هو تعلم فن الطهي الواعي، حيث تختار ما تغذي به جسدك بعناية وتعزز طعامك بمواد طبيعية تزيد من قيمته الصحية. في قناتنا نقدم لكم المعلومات بأسلوب مبسط ولكن قوي. نحن هنا لنساعدكم في إدخال تغييرات صغيرة لكن تأثيرها عظيم. استخدام الأواني الصحية مثل الفخار للطهي، تعزيز وجباتك بتوابل ذهبية كالكركم والزنجبيل والقرفة والليمون، استبدال ملحك المعتاد بملح الهيمالايا الغني بالمعادن، إدخال البذور والمكسرات إلى نظامك الغذائي بذكاء، الالتزام بمواعيد الوجبات والتوقف عن العادات المدمرة كالمضغ المستمر. ولا تنسى شرب الماء بكميات كافية مع عصرة ليمون وممارسة الرياضة لتحريك طاقة الحياة داخلك. العلم يدعم هذه التغييرات البسيطة، والجسم يستجيب بشكل مذهل عندما تعطيه ما يحتاجه. فما رأيك أن تبدأ الآن؟ لا تجعل المعلومات تمر دون تطبيق. تابعنا لتكتشف المزيد عن قوة الأكل الواعي وكيف يمكنه أن يغير حياتك من الداخل إلى الخارج. تذكر، رحلتك تبدأ بخطوة واحدة، خطوة نحو الوعي.